السلام اصدقاء، كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا. صباح الخير عليكم الاصدقاء من كاساباراطا كيف ما العادة. اليوم الخميس الاصدقاء، من بعد ما فرشنا الحد اللي فات كانت الحالة الشتا، دابا شويش قالوا غطيح الشتا اليوم، قالوا مع 10 غطيح، ولكن العلم لله، يعني كيبقى العلم عند الله، ما هما كيبقاو توقعات وصافي. كنتمناو هذا النهار هذا ما طيحش، نتوكلوا على الله حتى حنا نفرشوا، تابعينا بزاف د الحاجات الاصدقاء. المهم هذه هي الحالة اليوم كيف ما كتشوفوا، السوق باقي خاوي. دائما فيما كتكون الحالة الشتا ما كيجيش بنادم بزاف، فيما كتكون الحالة الشتا ما كيجيش بنادم بزاف. المهم الاصدقاء هذه هي السلعة اليوم، ها هي فين هي، باقي ما فرشتش، ها هي السلعة باقا كاملة مجبوده، باقي ما فرشتش. الموتور حتى هو باقي عامر بالسلعه، وهذا نفرشو الاصدقاء كما كتشوفوا. عنده شي بياسات هنايا حبيكالا عاد كنت شريتها. هذا كان سوالي 600 درهم في الفيسبوك، والله الا 600 درهم انا قال لكم بحال والو. نزل لكم تصويره ديال الخانة اللي عاطيني 600 درهم الثمن، وهنايا في السوق ما يسواش ديك الثمن. علاش؟ ماركت بلاص كيخلص من هذا، فهمت؟ وهبتري وحمويكنا ديالي هادو الفانوس، هادو كيجيو في السطوحه، فهمت؟ فانوس مزيونين بصراحة ديال الدار. المهم خليكم معنا تنفرشوا ان شاء الله، شوفوا شنو كاين، خليكم معنا ما تمشيو فين. اخوان كيبان لي بحال الحد اللي فات، بحال الحد اللي فات، بحال هاد الخميس، بحال ما كاينش شي الفرق نهائي. الحد اللي فات نفس المنظر، عاود كانت حالة الشتا، دابا الحالة ها السلعة والله ما فرشناها، ها السلعة طلقنا هنايا بحال قلنا نفرشو حوايج ما طلقت منهم حتى بياسه. ها الا طلقنا هاد البياسه هادو حتى بنادم ما جاش بزاف. السوق اليوم خاوي، ماشي خاوي مرة، بنادم ما جاش بحال دايما. طلقت هاد البياسات هادو هنايا، هاد كافي دي بويز، هادو هما البياسات اللي طلقت، فهمت؟ كنخاف عندك نزيد نطلق بياس، كنخاف عندك نزيد نطلق بياس وطيح الشتا وما عنديش كيفاش نعمل نجمع، راني عانو حال معاهم هنايا. هاد الفوانيس، فانوس، هادو بياسات مزيونين تبردينا بنسدي، والله الا بياسة مزيونة. شنو الماركة هادي؟ ماياريل، ماياريل راهي في مطبوعة من داخل، ماياريل، مايورال، مايورال عفوا، مايورال. اختها عاود مزيونين، لقيت هاد الشمس سالمة، ما فيهاش العيب نهائيا. مايورال ها هي مطبوعة. هاد السيباكو هذا عاود مزيون، ما عرفتيش من نمرة 40، هذا سيباكو مزيون فيهاش العيب. عندنا هاد الصبيبط هذا كلاسيك عاود مزيون، الماركة بلا ما نقول لكم راهي باينة، زاريتو، زاريتو ها هي زارا فين هي. هذا عاود مزيون، هذا بياسة، هذا كابور، هذا ماركة كابور، فهمتوني؟ هذا سلوفاكيا، هذا ماركة سلوفاكيا، مصوب تا هو، والله الا مزيون تا هذا مصوب. هادي ميديكال، ميديكال وبرايس 10 دراهم الثمن الاخر الواحد. هايداك تاوني 50 درهم فيهم كامل، 10 8 فيهم. هاني يا خاوتي عرفونا كناكلو حبارة الزبيبة هي فين هي، كنجيبو الساعة والسالم، أما هي الساعة والله إلا بحال هاد الشهر. دابا كتنقط الأصدقاء، والله إلا كتنقط، كتنقط الشهر دابا حاليا كتنقط، ها كلشي كيجمع، والله إلا كتنقط. الله يخرج هاد النهار بخير والسلام، الناس كتجمع، ما يبقى يجمع، غير كنتلفو الوقت معاهم. قدر الله ما شاء فعل، هادشي ديال الله ماشي ديالنا، كلشي ديال الله، الشا ديال الله، ما بيدنا في يد الله بهاد السوق. طلبوا الله الخير والسلام، هادشي اللي كاين. يبان لي نجمعو السلام ما عندك تفزق هاد السلعة هادي كاملة. انا الاصدقاء كيف ما قلت لكم السوق خوا كتبدا الشاد طيح صافي اجمع شطايتك ما تباتيش. في ما كاينش شي واحد اللي يقدر يبقى يفرش والشتا كطيح. الناس عندها الحوايج، باقي الناس اللي عندها غير هذا بحال هيدا مسامر بحال هادشي هذا ما كيتفزق والو. الحاجات اللي هما بحال الحوايج، الحوايج كاملين تفزقوا لي والله الا جمعت. راه السلعة فين هي في الموتور، باقي ليها جوج سيكان هادو نهزوهم، وزود my coffee، باقي هاد السبردينه زادو عملو من هنايا صافي. طلعوا بحالنا الاخوان، هادشي اللي عطا الله اليوم والله واخا كنا واقفين الصراحة قدر الله ما شاء فعل، ما نتحكموش في الملك د الله. اما ماذا بينا يكون عندنا الفلوس الاصدقاء، اقسم بالله العلي العظيم ما كرهتهاش تبقى تطيح pour toujours chaque jour، كل نهار نوض نجبر الشتا كطيح، فهمت؟ الناس اللي عندها انا قلت لكم صابر مكمش على شي برير الداتاي شي تبسيط طبية كايس. الحمد لله هادشي اللي عطا الله الاخوة. كيفاش اخي عبد الخالق؟ شوف السوق خاوي في اللوجه كاملة خاوي. هذا هو اشهر سوق الاصدقاء في مدينة طنجه. هاد البلاصة هادي بالضبط في التسعينات وكذا كان هنايا السوق الحولي في هاد المنطقة هادي. هنايا كان السوق الحولي في الاوائل هاد البلاصة هادي. دابا انا قايلو كي بيربجو هنا يعملوا لهم سوق القرب، راه هو فين هو هادو البرارك اللي كانوا شحال هادي كانوا في اللوجه، الدنيا باقا مربجه هنايا، فاهم؟ شوف شنو داخل شنو كاينه، شوف شنو داخل شنو كاينه. راه مزرعة يا اخو عامل تما، عامل حظيرة كسيبه وكذا، اش ما كاين ما يدار، بقات واحد قاعدة هي مدورة خاوية، شفتوها واحد هذيك الكوديه خاوية ومدورين بها الحوانت من هنا ومن هنا ومن هنا. اي حاجة كتباع في هذا السوق هذا اللي فتحتوا عليها دوقمكم غتجبروها في هذا السوق هذا. اي حاجة اي حاجة، يعني بدا فحا من زاره الحداده، الناس التمار داكشي كيبيعوا الحلويات، الحوايج الجديد، التليفونات. من التطر هنايا لا تعد ولا تحصى. لا مشيتو نداخل ديك برارك اي حاجة فتشتي عليها غتجبرها هنا. بغيتي ال rideau، بغيتي الشارجم، بغيتي باب، بغيتي اي لعبه، بغيتي شي صالون هيدا تبدلو مكمول، بغيتي مثلا كراسة شي قهوة، بغيتي عاد تفتح شي مطعم خصك ديك كراسة بالين مسترادروس، مسترادور اللي كيبيعوا عليه النبيره واللي هي مسترادور. اي لعبه فتحتي عليها الطقم ديالك غتجبرها كاين هنا. المهم الاخوان هادشي اللي كاين الشيء. ودابا كتبان لي وقفت بزاف د البنادم اللي هي تزرفت كيشوفوا راسهم جمعوا، ولكن الشتا وقفت. دابا عاد كانت واحد الدقة الشتا ما صورتها لكمش، دابا كنتمناو توقف تبقى واقفة هيدا وصافي. هذا النوع هذا كيسخونش، هذا النوع ديال الحجر هذا ما كيسخونش، فهمت؟ انا ما عنديش علاش كتسمى لا يسلك ولا ما تسخنش. انا ما عنديش علاش، ما قلت لك ما عنديش علاش. اي فهمت، غير الديكور على الديكور وصافي. لا والله الا انا شريتها على الديكور. انا الاصدقاء صافي سالات ساعة السوق، هذا السوق خواه كما كتشوفوا. هاد النهار الخميس سبحان الله انا قلت لكم بحال النهار ديال الحد. باش من ساعة دابا 12 ساعة واحد ما بقى مفرش، بقى تيقرا هاد الماء وكاس داتاين بلاصة. ها هي خوات، من هنايا قايم ويطر ديالنا هو فينو. المهم هادشي اللي كاين في هاد النهار هذا الاصدقاء. نتمنى يكون عجبكم هاد الفيديو هذا، ولا عجبكم ما تنساوناش بواحد like شي commentaire. الناس اللي باقا جديدة تا هو تفاعل معنا صاحبي، خلي شي commentaire مزيون شي تعليق. المهم كنتمنى يكون عجبكم هاد الفيديو هذا الاصدقاء، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.